الشخص اللي بيصنفوه انه اقذر شخص في التاريخ، الاب الروحي لعبدة الشيطان على مستوى العالم، ابن ابليس البار. ومن شدة خبثه كانوا بيسموه رسول الشهوات والملذات. مين هو وايه قصته من البداية للنهاية؟ اعمل سبسكرايب وفعل الجرس علشان توصلك كل فيديوهاتنا، وخليكم معنا. اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج الحاوي. رسول الشهوات والملذات. في يوم 12 اكتوبر سنة 1875 اتولد واحد من اخبث واقذر الشخصيات واكثرهم شر على مدار التاريخ. شخص اتكلمت عنه كل كتب التاريخ بالصفات السيئة، ومهما تدور مش هتلاقي سطر واحد في اي كتاب بيمدح الشخص ده. اقذر ساحر في التاريخ، الشيطان البشري، رسول الشهوات والملذات، ابن ابليس البار. كلها القاب ومسميات للشخصية دي، ولما احكي لك قصته كاملة دلوقتي هتتفق معايا تماما. سنة 1875 في مدينة بيلموث في انجلترا اتولد طفل في عيلة كراولي، وكانت واحدة من اغنى عائلات انجلترا. ابوه ادوارد كراولي كان المسؤول عن اعمال العائلة وتجارتها. ولما اتولد الطفل ده قرر ابوه وامه يسموه ألستر. نشأة الطفل ما كانتش طبيعية أبدا، كان عنده دوافع وحشية، وكان بيعتدي على الأطفال اللي من سنه. كان بيشرح جثث الحيوانات ويحتفظ بأعضائها في قطع من القماش، وأوقات كان بيحرق الحيوانات دي وهي صاحية. كل دي تصرفات طفل لسه معداش 7 سنين. تصرفاته الوحشية دي خلت أمه تتأكد إن جواه كيان شيطاني بيسيطر على أفعاله وتصرفاته، وكانت بتخاف منه جدا، وكانت بتاخده الكنايس باستمرار علشان تطرد الشيطان اللي جواه. بس مع الوقت فضل مستمر في تصرفاته دي لحد ما وصل 18 سنة. وبعد ما أبوه مات وورث تلتين ثروة العيلة، استغلها في إنه يعمل كل شيء ضد تعاليم الدين اللي هو اتربى عليه. فبدأ إنه يشرب الخمر ويمارس الجنس بشكل يومي، حتى انه اصاب بالسلام وهو عنده 18 سنة. كراولي صرف ثروة على كتب السحر والشعوذة والتعاويذ القديمة، وسافر في أدغال أفريقيا والصين والهند علشان يجمع كتب السحر ويدرسها ويفهمها كويس. وبعد ما درس كل الكتب اللي وقعت قدامه، خرج للعالم بدين جديد وإله جديد. كراولي انعزل عن العالم وسكن في القصر بتاعه، وبدأ يعمل فيه كل التصرفات الشيطانية الممكنة. كان بيقدم القرابين للشياطين ويذبح الحيوانات. وكمان بعض كتب التاريخ بتقول إن بعد وفاته وجدوا مجموعة لجثث أطفال في القصر بتاعه. كراولي كان بيقعد بالشهر معزول عن الناس جوه القصر بتاعه يعبد الشيطان. ما كانش فيه أي حد بيقدر يقرب من القصر بسبب السمعة السيئة والأصوات المخيفة اللي بتطلع من القصر بالليل، وكانت مرعبة جدا لدرجة إن سكان المنطقة كلها سابوا بيوتهم ومشوا بعد ما حسوا بتصرفات غير طبيعية بتحصل جوه القصر. كراولي قرر إنه يعمل دين جديد، وكان الإله بتاع الدين ده هو الشيطان نفسه، وكان بيعتبر نفسه رسول للدين ده والمسؤول عن نشره. وكان بيدعو لترك العبودية، يعني باختصار ان الانسان يعمل كل الفواحش. وكان شايف ان مفيش اي مخلوق او اي حد يستحق انه يتم عبادته غير الشيطان والعياذ بالله. كراولي في فترة صغيرة جدا قدر انه يعمل قاعدة شعبية كبيرة، خصوصا انجلترا وامريكا، وعمل مجموعة من الكتب زي The Book of Law و 666 و Magic in Theory and Practice و The Book of Lies. كل كتبه كانت بتتكلم ان الشيطان هو الاله الحقيقي والتحرر من العبودية وممارسة الفواحش. وكمان عمل كتب تعلم الناس السحر، بس تم منعها ومصادرتها، وموجود منها عدد قليل جدا في بعض المتاحف في العالم. من شدة إعجاب محبين كراولي بيه كانوا أحيانا بيقدموا له هو القرابين بدل الشيطان، لدرجة إن بعض عبدة الشيطان كانوا بيقدموا أطفالهم قرابين لكراولي نفسه. لكن هو كان دايما يقول لهم إنه مجرد رسول، وإن الشيطان هو الأحق بالعبادة. القاعدة الشعبية الكبيرة بتاعة كراولي
أجبرته إنه يدور على موطن جديد يبقى خاص بيه هو وأتباعه، فقرر إن يكون الموطن ده في جزيرة كورفو اليونانية جنب جزيرة صقلية. كان المكان ده شيطاني بكل ما تحمل الكلمة من معنى، وكان بيتعمل فيه الحفلات اللي بيتم فيها تحضير الشياطين، وبيعزفوا فيها موسيقى معينة خاصة بتحضير الشياطين حسب كلامهم. وفي أحد المغامرين اللي قدر إنه يروح المكان ده ويصوره، وقال إن غير الفواحش والقذورات اللي بتتعمل مع البشر والحيوانات، بعض أتباع الطائفة دي كان بيشرب الخمر لحد ما يفقد الوعي، وبعد كده يقطع أطرافه وصوابعه ويقدمها للشيطان. وقال إن التصرفات اللي بتتعمل في المكان ده عدت كل أنواع الشر الإنساني والشيطاني كمان. بس أهل جزيرة كورفو كانوا دايما بيلاحظوا اختفاء أطفالهم في ظروف غامضة، ودايما أصابع الاتهام كانت لكراولي وجماعته، خصوصا إن كان معروف عنه قتله المستمر للأطفال علشان يقدمهم قرابين للشياطين. علشان كده قرروا إن هم يحاصروا كراولي وجماعته ويطردوهم من الجزيرة. بس شخص زي كراولي كان خبيث وصعب إن حد يمكر بيه، فهرب قبل ما سكان الجزيرة يحاصروه. بالمناسبة المكان اللي كان فيه كراولي وجماعته لسه في جزيرة كورفو زي ما هو لحد النهاردة، مفيش أي حد قدر يقرب منه ولا يسكن فيه بسبب الأصوات المرعبة اللي كانت بتطلع منه. كراولي كان عنده قدرة غريبة وفائقة جدا، كان كل ما يزور بلد بيقدر يتقمص شخصية أهل البلد دي ويتكلم بنفس اللكنة بتاعته كأنه واحد منهم مش شخص غريب، لدرجة إن بعض الناس قالت إن كراولي بيقدر يتكلم بلغة ولكنة كل بلد يزورها كأنه عايش عمره كامل فيها. على الرغم بقى من كل الألقاب اللي كانت بتطلق على كراولي، إلا إنه كان بيحب يطلق على نفسه الرمز 666. الرمز ده مذكور في التوراة إنه هيبقى موجود على جبهة وحش نصفه بشري ونصفه شيطاني. علشان كده كراولي كان معجب جدا بالرمز ده وأطلقه على نفسه، وقال إن الوحش ده هيظهر آخر الزمان، وكمان ألف كتاب مخصوص باسم الرمز ده. كراولي قضى عمره في السفر والتنقل من بلد لبلد، زار الصين والهند والكونغو وغينيا والولايات المتحدة وروسيا والجزائر، وزار مدينة صفار الجزائرية، ويقال إن كل اللي كانوا معاه ماتوا وهو الوحيد اللي خرج عايش، وهنعمل حلقة كاملة عنها. لكن من أبرز الدول اللي زارها مصر. أليستر كراولي زار مصر وقعد فيها فترة وألف كتابه The Book of Law. كراولي لما زار مصر كان بيقعد فترات طويلة لوحده في الصحراء، وكان بيعشق زيارة الأماكن الأثرية لوحده بالليل بعيد عن الناس، ومعاه طبعا الخمر وكتب السحر بتاعته اللي مليانة طلاسم وتعاويذ. وبيقول إن الآلهة الفرعونية كانت بتتواصل معاه. مش بس صحراء مصر، كمان أليستر كراولي بيقول إنه زار صحراء الجزائر زي ما قلنا، وقدر يتواصل فيها مع ملك الشياطين لمدة 10 أيام. الغريب في حكاية كراولي إنه اتجوز 5 مرات، 4 منهم انتحروا وواحدة بس هي اللي فضلت عايشة، بس اتجننت بعد ما أدمنت على الكحول والمخدرات، لأن مفيش ولا واحدة فيهم قدرت تستحمل الأفعال القذرة اللي شافوها وحسوا بيها. الكتب اللي نشرها كراولي للعالم مهمة جدا، وتعتبر زي الدستور بالظبط لعبدة الشيطان في وقتنا الحالي، وفيها طرق تقديم القرابين للشيطان والطرق الصحيحة لعبادته، وكلها تحريض على الفواحش بكل أنواعها علشان الشيطان يرضى عنه. علشان كده عبدة الشيطان في العالم بيعتبروا كراولي الأب الروحي والمثل الأعلى ليهم، لأن هو اللي وراهم الطريق للديانة القذرة دي. علشان كده في كنيسة الشيطان وفي المعابد بتاعت عبدة الشيطان هتلاقي الكتب بتاعت كراولي وصور. سنة 1944 مات أليستر كراولي بعد ما الكحول والمخدرات والأمراض الجنسية أهلكت جسمه، ورفضت كل الكنايس إنها تستقبله وتعمل له جنازة، لأنه شخص ساحر وخبيث وما يحقلوش إنه يدخل الكنيسة. فأتباعه اتجمعوا وأخدوا جثته وحرقوها، وهم بيقولوا الصلوات اللي بتمجد إبليس. إيه رأيك؟ مش فعلا أليستر كراولي هو أقذر شخص في التاريخ؟ مستنيين دعمكم لينا، ولو شايف إن الفيديو ده فيه أي إفادة لغيرك ياريت تشيره، وما تنساش تعمل سبسكرايب علشان تشوف الحلقات اللي فاتت والحلقات الجاية. عايزين الفيديو ده يوصل هو كمان 1000 لايك. استنونا.